عاطف، نجم نقولوا ماتش ما كانش بالسهل، surtout في ال deuxième mi-temps. صحيح، ماتش صعيب اليوم déjà في بنزرت. ما الناس كلنا نعرفوا الماتش صعيب باش يكون في بنزرت. un point اليوم في بنزرت خير من القصرين. ان شاء الله ماتش باهي، ربي نضمنوا الترشح نتاعنا ان شاء الله. يعني اللي يهم بالنسبة لنا احنا اليوم هو ال un point. صحيح. رغم اللي première mi-temps مش خايبه. صحيح، حبينا على 3 points اليوم جايين باش نربحوا، mais الله غالب 3 points ما جاتش. جي 1 point خير من جي 0. ان شاء الله ربي معنا في ماتش باجة، وان شاء الله اللي جاي خير ان شاء الله. عايشك عايشك، merci bien.